نتوما ثاني تحبوا الكبده المشرمله تاع الدجاج خير من تاع البقرات وتاع الخرفان ولا نروح نداوي؟ انا على بالكم كون يقولوا لي خيري بيناتهم نخير تاع الدجاج، لانها تجي بزاف بنينه، surtout بالطريقة اللي موالفه نديرها انا كي من هكذا تجي عسل. المهم اللي حبت الوصفة تكمل الفيديو. بسم الله. هذه الوصفة ساهله ماهله وما تديش بزاف الوقت. نسحقوا في طنجره نديروا فيها شوية تاع الزيت، وبعد ما يشيط لكم الزيت ديروا الكبده. انا هنا كانت congelée، على ديك طار بزاف منها الزيت. هنايا نقليوها شوي، même pas 2 دقائق ولا نحيوها، ماشي حتى طيب. انا قليتها هنايا شوية باش تحكم روحها من بعد ما تذوبش في la sauce. هنا نجيب حبه بصله تكون متوسطه ونزيد حبه طماطم ثاني تكون متوسطه، ورابيتهم، ما رابيتهمش خشان بزاف وما رابيتهمش كيما الماء. شوفوا كيف يبقاو طروفه طروفه، كيما كي ديروهم بالسكرفاج، sinon ديروهم بالسكرفاج وخلاص. وهنايا نجي ندير les épices. درت الفلفل الكحل والثوم. هنا من الاحسن ديروا الثوم تاع الحب وكثروا شوية باش تجي بنينه. هنا درت الكوري ودرت رشه مليحة تاع الكمون، اصلا هذه يسموها كمونيه، تحب الكمون. وهنايا درت الفلفل الاحمر ومغرفه صغيرة تاع طماطم. نخلط هذه المكونات مليح ونخليهم يتقلاو. هنا ملاحظة، راني نسيت ان الملح هنا من بعد نضيفو، نضيفوه ما تنساوش باش ما تجيش صامته. هنايا شوفوا كيف راني نقلي فيها مليح. لازم هذو كامل البصله والطماطم يذوبوا. هنايا هاني تفكرت الملح درتو، المزية تفكرتو تالي كنت طيب مسوسه ماهيش حتجي بنينه من بعد، لاش تنزيدو لها الملح ما تجيش بنينه. هنا زدت خليتها تقلات مليح، شوفوا كيفاه تقلات، لازم حتى تطلق هذاك الزيت. ومن بعد جبت هذيك الكبده، شوفوا كيف يعني مازالت ماهيش طايبه 100%، طيبتها حوالي 50%، هذا مكان. وهنايا خلطوا بشوية برك باش ما تفتتلكمش هذيك الكبده. انا هناني مسرعة برك الفيديو، ونخليوها تزيد تتقلى شوي باش تشرب لنا البنه تاع la sauce هذيك. هنايا شوفوا كيفاه la sauce طلقت الزيت تاعها، ثم تعرفوا باللي راهي تقلات. اي حاجة كتطلق الزيت راهي تقلات. هنا نمرقها بشوية تاع الماء، حوالي كاس تاع الماء، هذا مكان. كيما راكم تشوفوا ما كثرتش باش تجينا بنينه، ما تكثروش الماء. ومن بعد نخليها تزيد تطيب لي شوية، هذا مكان. تقاويوش بزاف الغاز، ديروها متوسطه. وهنايا بعد ما طابت لي الكبده تاعي، ما داتليش بزاف الوقت، شوفوا كيفاه يعني جات ما شاء الله. هنايا حطيتها في طبق التقديم، جات بزاف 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 بنينه. جربوها بهذه الطريقة رايحة تعجبكم بزاف، وتقدروا ديروها ثاني بالكبده تاع الخروف ثاني بنفس الطريقة. نتمنى تكون عجبتكم، جربوها ماكمش راح تندموا. وانتم ثاني قولوا لي est-ce que تحبوا الكبده تاع الدجاج ولا ما تحبوهاش. وبسلامه، الى فيديو قادم.